بسم الله والصلاة على رسول الله عليه الصلاة والسلام. النهاردة هنعمل إن شاء الله الفاصوليا البيضاء مع بعض بطريقة جديدة. مقاديرنا: ربع كيلو فاصوليا بيضاء، فصين توم مفرومين ناعم، بصلاية متقطعة ناعم، ربع كيلو لحمة مفرومة، صلصة طماطم، ملح وفلفل أسود. دي مقاديرنا إن شاء الله اللي هنعمل بيها الفاصوليا البيضاء بطريقة حلوة وشكل جديد. هنجهز حلة على النار ونضيف لها معلقة سمنة، ونضيف بعد كده معلقة التوم اللي احنا مجهزينها، وبعد كده نقلب كويس لحد ما نخلي التوم اللون بتاعه يكون ذهبي. اول ما نحصل على اللون الذهبي للتوم هنبتدي نضيف بعد كده البصل. بعد ما نضيف البصل هنقلب كويس البصل مع التوم، نقلب كويس لحد ما التوم والبصل يتبالوا مع بعض كده. وهبتدي بعد كده اضيف اللحمة المفرومة واقلب كويس مع البصل والثوم. نقلب كويس اللحمة المفرومة مع البصل، وبعد كده هنضيف اول ما تستوي اللحمة مع البصل كويس كده وهتأكد ان هي استوت واللحمة بتاعتي اتعصجت مع البصل كويس، هنضيف الصلصة بتاعتنا والملح والفلفل الاسود. نضيف الاول الصلصة وكوباية مية ونقلب كويس. ما شاء الله الطريقة دي هتعجبكم جدا، طريقة جديدة وحلوة. لو جربتوها مرة هتعملوها على طول وقولوا لي في التعليقات طعمها ايه اما جربوها. حلوة قوي وموفرة، بربع مفروم وربع كيلو فاصوليا عملنا أكلة لذيذة. ضفنا الملح والفلفل الأسود وهنقلب كويس. هدينا النار وخلينا بقى الصلصة والتسبيكة بتاعتي تستوي مع المفروم، وبعد كده هنبتدي نضيف الفاصوليا البيضة. نقلب كويس بقى اللحمة مع الفاصوليا بالصلصة. أنا ضفت الملح والفلفل الأسود كده تمام. هبتدي بعد كده أهدي النار وأغطي وأخليها تستوي على نار هادية كلها مع بعضها كده بقى لحد ما الصلصة بتاعتي تتركز أكتر من كده وتدي اللون الأحمر المطلوب. أنا ضفت معلقة بابريكا لأن حسيت إن الصلصة بتاعتي مش حمرا قوي، فضفت معلقة بابريكا كمان. بص بقى اما استوت ودخلت في التسوية جميلة ازاي، جميلة جدا بجد، جميلة جميلة. أتمنى إن طريقتي النهاردة إن شاء الله تعجبكم. دعموني بلايك وشير واشتراك في القناة عشان إن شاء الله يوصل لكم كل جديد مع مطبخ سما. جربوا طريقتي دي إن شاء الله هتعجبكم على فكرة، والأطفال بيحبوها جدا. طريقة حلوة قوي وجديدة. تعالوا نشوفها في التقديم بقى شكلها ايه في الطبق. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، شكلها حلو جدا. بسم الله ما شاء الله، حلوة قوي قوي، حلوة واقتصادية وجميلة. ما شاء الله شايفين شكلها. عملنا أكلة حلوة وموفرة وجميلة اقتصادية، جنبها طبعا رز بالشعرية بقى حلو كده. جربوا طريقتي دي هتعجبكم إن شاء الله. ولو عجبكم قولولي في التعليقات أخبارها ايه، شكلها حلو ولا ايه. ودعموني بلايك وشير واشتراك في القناة عشان إن شاء الله يوصل لكم كل جديد مع مطبخ سما. جبت جنبها الرز بالشعرية اهو، ما شاء الله شكلها وريحتها حلوة قوي قوي. أتمنى إن وصفتي النهاردة تكون عجبتكم. ما شاء الله الطريقة دي حلوة قوي، شايفين شكلها حلو ازاي. جربوها كده بقى وقولوا لي اخبارها ايه. الوصفة دي انا مشوفتهاش كتير على فكرة، الوصفة دي بجد حلوة قوي، مشوفتهاش كتير على اليوتيوب حد جربها يعني. جربوها كده وقولوا لي اخبارها ايه. ما شاء الله جميلة جدا، انا هدوق معاكم. طعمها فعلا حلو قوي قوي. ما شاء الله. حطوا لي لايك حلو كده لو الفيديو ده عجبكم ولو طريقتي حلوة،
ودعموني بلايك وشير واشتراك في القناة عشان ان شاء الله يوصل لكم كل جديد مع مطبخ سما. دي كانت وصفتي النهاردة، اتمنى تكون عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.